حيا الله بالناس الطيبة، حيا الله مشتركين قناتي. أحلى طبخ، طبخ العراقي الأصيل. أخوكم الشيف طبعا يقدم لكم الطبخ العراقي، وهسه سويت لكم تمن وشعرية وكشمش وتبسي وبامية وأنواع الطبخ ما شاء الله. تمن طبعا برنج محمود، أجود الرز في العالم. وهذا التشريب، تشريب درجة أولى أخوتي. فاصوليا عندي وعندي مرقة قيمة، وهذا اللي تحلمون به، اللي دائما تسووه بالبيت. ايضا اللحم والدجاج، طبعا اللحم والدجاج يخبل فد شي وتلوق هالحلق. وتحياتي للناس الطيبة، وشكرا كل من اشترك على قناتي، ربي ما يحرمني عندكم اخوتي اخواني تاج راسي، احبكم موت موت. مشاركتكم تزيدني فخر والله العظيم. شيف عيسى العزام كان في.